بص يا سيدي، الحياة بقت سريعة جدا، والضغوط بقت أكتر من الهم على القلب، وكل واحد فينا عنده مشاكله، وطول الوقت بنجري ورا المسؤوليات. الشغل والفلوس كل حاجة بقت فيها مشاكل، وكلنا ماشيين في سباق مع الزمن. وفي وسط كل ده كل واحد فينا مستني أي حد تاني يغلط، مستنيين الناس تغلط عشان نقعد نعاتب فيهم، وده هيحول الحياة لحياة من غير راحة. كلنا بنغلط ودي طبيعة البشر، ولو كل واحد وقف لكل كلمة أو فعل عمرنا ما هنخلص. بس في حاجات تافهة ملهاش أي لازمة، وأي زعل بسببها مجرد وجع راس على الفاضي. يعني لو صاحبك قالك كلمة وهو متعصب، أو حد في الشغل رد عليك بطريقة مش كويسة، فكر قبل ما تزعل. هو الموضوع يستاهل إن أنا أزعل؟ ولو مش مستاهل كبر دماغك. في ناس يا ابو حميد بتقعد تنفخ في المشكله لغايه ما تكبر، وده للاسف ناس بتهلك نفسها وبتهلك اللي حواليها. اوقات بتلاقي نفسك بتتخانق مع حد عشان موقف بسيط، وبعدين نقعد نبرر لنفسنا ونعمل من الحبة قبة. وبعدين لو فكرنا شوية هنلاقي ممكن الموضوع ده يخلص على معلش، وتبقى مفيش مشكلة. في حاجات في الحياة تستاهل اللي احنا نقف عندها، زي الظلم والغدر والخيانة. بس في حاجات تانية ملهاش لازمة، ليه نضيع الوقت عليها؟ الاعتذار عمره ما كان سهل، وفي ناس بتكابر. فلو حد جالك واعترف ان هو غلط وقالك انا اسف، اوعى يا ابو حميد تمسك كلمة عليه وتبقى اناني. وتفكر دايما في نفسك وتفكره كل شوية بغلطته. مش لازم تفضل تعيد وتزيد وتحسسه ان هو صغير، لانك يوم لما تغلط هتحب تلاقي حد يسامحك، مش اللي يقعد يجلدك بالكلام. الحياة خد وهات، واللي يسامح النهاردة هيلاقي اللي يسامحه بكرة. كل واحد فينا عنده حمل كبير شايله، واحد عنده حمل في أهله، وواحد تاني تعبان نفسيا. فليه بقى ما نهونش على بعض؟ وليه برضو نبقى عبء زيادة على بعض بدل ما نكون مصدر راحة لبعض؟ الدنيا مش محتاجة أكتر من كلمة حلوة. بلاش يا أبو حميد الغلط يمحي المحبة، خلي المحبة هي اللي تمحي الغلط. علشان المحبة الحقيقية مش وقت الفرح بس كمان وقت الزعل والاختلاف. الحب مش مجرد مشاعر حلوة، ده سلوك وتصرفات. ولو في حد احنا بنحبه غلط معانا ورمينا الحب ده ورا ظهرنا، مش هنلاقي حد جنبنا في الآخر. الناس يا أبو حميد بتغلط واحنا كمان بنغلط، ولو كل غلطة بقى هتمسح أي حاجة حلوة مش هنلاقي علاقات تستمر. خلي قلبك واسع وسيب فرصة للتسامح، علشان هيجي بكرة وتحتاجنا. كبر دماغك يا أبو حميد على الحاجات اللي متستاهلش، ما تدورش على الأخطاء لأنك أكيد هتلاقي. علشان مفيش حد فينا كامل، سامح اللي يستاهل. علشان العلاقات الحلوة عمرها ما بتتبني بالعند، بتتبني بالتفاهم. وأكيد أنت فاهمني وعارف إن الدنيا صغيرة والزعل بيضيع العمر. خليك هين كده على نفسك، وهون على الناس عشان تلاقي اللي يهون عليك.